السلام عليكم، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال طيبه. جيت نبارطاجي معكم اليوم لو غاتو رويال، فعلا غاتو رويال او غاتو ملكي اللي كيستحق التجربه، راقي في الشكل وفي المذاق. سورتو الا كانت عندكم شي مناسبه، شي حاجه زوينه بزاف. لو غاتو رويال عباره على 3 طبقات. الطبقه الاولى لا جينواز، والطبقه الثانيه البخاليني الفويتين كيتخلطوا مع بعضياتهم، هما اللي كيعطيونا هذيك لو كروستيون. والطبقه الثالثه هي لا موس وشوكولا، والطبقه الرابعه اختياريه اللي هي لا غاناش. غادي نمشيو للمقادير. كنحتاجو في لا جينواز غادي نصوبوها رقيقه، فيها 5 معالق ديال الدقيق، 5 معالق ديال سنيده، 3 ديال البيضات، شويه ديال الملحه، ساشي ديال فاني، ونص خماره. غادي نمشيو نخدموا البيض، يا اما في مولينكس ولا في خلاط كهربائي من الاحسن. الا ما عندكمش يمكن لكم تخلطوا غير بيديكم، ولكن تخلطوه مزيان باش تنجح معكم لا جينواز. كنخلطوا البيض هو الاول غير شويه، ماشي حتى يضاعف الحجم ديالو. وغادي نضيف له 5 ديال معالق ديال السكر سنيده. ساشي ديال فاني، شويه ديال الملحه. غادي نخدموهم مزيان حتى يتضاعف لينا البيض الحجم ديالو. صافي، هنا من بعد ما ضعف ليا البيض غادي نضيف الدقيق غير بشويه بسباتول. انا مزربه الفيديو باش ما يجيكمش ثقيل. كنضيفوا 5 ديال المعالق ديال الدقيق، وكنخلطوه غير بشويه باش ما يهبطش لينا البيض. هنا غادي نضيف الخماره، ماشي خماره كامله غير شويه، تقريبا نص معلقه صغيره. غادي نخلطو مزيان غير بشويه. في هذه المرحله انا نشعل الفران قبل على 180 درجه. غادي ندخلها الوسط 10 دقائق حتى ل 11 دقيقه. لا جينواز ما كتبغيش طيب بزاف في الفران. هنايا خديت لاطا اللي كتدخل الفران، درت ليها بابي كويسون وفرغت عليها لا جينواز. غادي نسرحها مزيان. انا درت 3 البيضات باش تجيني رقيقه. صافي، غادي نستمر بحال هكا حتى نقاد ليها القاعده ديالها. وغادي ندخلها للفران كيف ما قلت لكم 10 حتى ل 11 دقيقه. كنشعلو من التحت، كتبان لنا التنفخات كنشعلو الفوق باش تاخذ اللوين الذهبي. صافي، من بعد ما كنسرحها كامله كنهز اللاطه وكنضربها مع الرخامه باش يتحيدوا ليا داك الفقاعات اللي كتكون في لا جينواز، كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. صافي، انا من بعد ما خرجت ليا كيف ما كتشوفوا اللوين ديالها كيكون على هذا الشكل، وكتحيد بسهوله وكتجي رطبه بزاف. صافي، غادي نخليوها على جنب وغادي نمشيو باش نخدمو الكروكون رويال اللي فيه شوكولا اولي 25 غرام، براليني اموند 95 غرام، فويتين 45 غرام. اول حاجه كناخدو الشوكولا اولي كنديروه في البان ماري ولا في الميكرووند، كنخليوه حتى كيذوب لينا مزيان.
غادي ناخدو اناء يكون شويه غارق، غادي نضيفو فيه البخاليني وغادي نخلطوه مزيان. كيف ما كتعرفوا البخاليني كيكون عاقد، غادي نخلطو مزيان حتى نحس بيه ولا خفيف شي شويه. هنايا غادي ناخد شوكولا ولي اللي حطيته في البان ماغي، غادي نخلط مزيان. الشوكولا الدور ديالو هو كيبقى محافظ علينا على الكروستيون اللي كتكون في الفيتون، ولا الا بغيتو ديروا اللوز كونكاسي كيبقى محافظ على القرمشه ديالو، ما كيلواش. صافي غادي نخلط مزيان حتى ينسجم ليا الشوكولا مع البخاليني. هنايا غادا نضيف الفيتون، وفاش نضيفو الفيتون نخلطوها غير بشويه باش متهرش لينا. كنخلطوها غير بشويه حتى ينسجم لينا الشوكولا والبخاليني مع الفيتون. هيا غادي ناخد لو سيركل اللي غادي نخدم به لو غاتو، وغادي نقطع به لا جينواز كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا غادي نحط لو كروكون، غادي نحطو فوق من لا جينواز ونسرحوه مزيان كيف ما تشوفوا معايا في لا فيديو. غادي نحيد لو سيركل وغادي ندخلو الثلاجه بين ما وجدنا لاموس وشوكولا اللي غادي نحتاجو فيها شوكولا نوار 190 غرام، الحليب 180 غرام، صفار ديال البيض 60 غرام، سكر سنيده 35 غرام، كريم شانتي 265 غرام. انا اول حاجه غادي نخدموا بها هي لا كريم انغليز. غادي ناخذوا الحليب غادي نحطوه فوق البوطه يسخن، غادي ناخذ 4 ديال البيضات صغار وسكر سنيده، غادي نطربوه مزيان. فهاد اللقطه ما تصوراتش ليا، غادي نطربوها مزيان وغادي نحطوها من فوق من الحليب من بعد ما يسخن لينا. غادي نبقاو نخلطوه بشويه بشويه وحنا كنضيفوه في البيض على الحليب تقريبا غير يبان لينا شويه عقاد، ما تخليوش حتى يعقد بزاف. نخلطوه مزيان حتى ينسجم لينا الشوكولا. الا بالكم الشوكولا باقي عاقد لكم ديروه في بان ماغي، مع دابا الجو بارد دغيا الشوكولا غادي يقصاح. صافي وخلطوه مزيان وغادي تكون واجده لا كريم. ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديالها. هنايا غادي نطلع لا كريم شانتي، غادي نطلعها غير شويه ما تطلعوهاش بزاف حتى طيح لكم. غادي نبقى نضيفها بشويه بشويه على لا كريم. خذوا شي اناء يكون كبير يكون غارق، غادي تبقاو تضيفوا غير بشويه بشويه. انا هنايا مزربه الفيديو باش ما يجيكمش ثقيل، هنا كنخلط غير بشويه باش لا كريم ما تهبطش ليا. ولا كريم كتخليوها حتى كتبرد شويه، ما ديروهاش سخونه باش ما تهبطش لكم لا كريم. صافي غادي نستمر بحال هكا حتى ندخل الكميه اللي عندي ديال لا كريم شانتي، وغير بشويه بشويه كيف ما قلت لكم باش ما تهبطش لينا لا كريم. كنطلعو من الفوق لتحت.
كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال لا كريم. انايا غادي ناخذ لو سيركل وغادي ندير له فيلم اليمونتير، غادي ندير المونتاج بالمقلوب كيف ما كتشوفوا معايا. لا موس شوكولا هي القاعده، غادي نخويها كامله صافي، وغادي نسرحها على سيركل كامل. بعد ما سرحت لا كريم كامله غادا نجيب لا جنواز اللي كانت في الثلاجه، غادا ندير الجهه اللي فيها الكروستيون هي اللي تحت من لا موس الشوكولا، غادي نغطيها ونخليها تقريبا 4 سوايع في الكونجيلاتور، ومن الاحسن ليله كامله. غادي نمشيو لاخر حاجه اللي هي كلاصاج نوار. غادي نحتاجو فيها 70 غرام ديال الماء، 80 غرام ديال كاكاو بودر، 200 غرام سكر سنيده، 150 غرام كريم ليكيد، و9 غرام جيلاتين ولا 2 ورقات ديال الجيلاتين. كيف ما كتشوفوا معايا اول حاجه غادي نبداو بها هو لو سيرو. غادي ناخذوا لا كاسرول، غادي نضيفوا ليها الماء وسكر سنيده اللي عندنا على عافيه مهيله، غادي نخليوه حتى يذوب لينا السكر. ناخذ كاسرول اخرى غادي نضيفوا ليها لا كريم ليكيد حتى تسخن لينا، وغادي نضيفوها على لو سيرو. من بعد ما يكون السكر داب لينا، السكر سنيده تكون دابت لينا، غادي نضيفوها غير بشويه بشويه ونخليوها كتغلي 3 ديال الدقائق. هنا من بعد ما خلطنا لا كريم مع لو سيرو غادي ناخذ اناء اللي يكون غارق شويه، غادي نخويو فيه لو سيرو ولا كريم، وغادي نضيفو له لا بودر ديال الكاكاو. وفي الجنب ديالي كاينين 2 ورقات ديال الجيلاتين في الماء بارد، كتخليوهم على جنب بين ما ينزل لينا داك لا جيلاتين ما يبقاش قاصح. وهنايا غادي نحرك لا بودر كاكاو مزيان مع لو سيرو. صافي غادي ناخذ لا جيلاتين وغادي نضيفها على الخليط اللي عندي سخون باش لا جيلاتين تذوب ليا. ناخذ صفايه وغادي نصفي لا غاناش. انا ما عنديش الميكسور ديال اليد مي صفيتها وطلعت ليا مزيان. صافي غادي نجبد لو غاطو من الفريغو، وغادي ديرو شاليمو ولا السوشوار اللي ما عندوش يدير غير الزيف يسخنو مزيان ويمسح الجناب ديالو باش نحيدو لو سيركل. انا درت غير السوشوار دورته من الجناب باش يتحل ليا لو سيركل. غادي ناخذ لا غاناش وغادي نخويها على لو غاطو كامل. هاد المرحله غادي ناخذ هاد لا بودر في اللون الذهبي، غادي ناخذ موس صافي غادي نديرو في الجناب غير باش كيجي الشكل ديالها زوين. ديت شويه ديال الفيرميسيل نوار، درت ليها شويه ديال لا بودر دوغي، غادي نزوق بها لو غاتو غير من التحت باش يعطيني داك اللوين زوين. صافي هنايا كاضافه درت هاد الشكل باش نزوق به لو غاتو من الفوق. خديت شويه ديال الشوكولا ذوبته في البان ماغي وسرحته على هاد الورقه اللي ديجا جمعتها بيدي
كمشتها وعاد طلقتها باش تعطيني هذا الشكل. خليتها حتى بردات ودرت ليها شويه ديال لا بودغ دوغي وهرستها وزوقت بها لو غاتو. كان هذا هو الشكل النهائي ديال لو غاتو من بعد ما برد. كيجي الشكل ديالو والمذاق ديالو هائل. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، غادي ينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش تشجيعاتكم ليا بلي لايك وبلي كومونتير وتبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. ونتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديده.